السلام عليكم l'équipage، راني وليت لكم une nouvelle aventure. كيما راكم تشوفوا مورايا راني في الدخلة تاع ولاية تلمسان. هاد l'aventure راهي en partenariat كالعادة مع la compagnie d'assurance ماسيرفي. الخطرة اللي فاتت حوسنا الخارج، وهاد الخطرة راهي معايا باش نحوسوا بلادنا. رانا في تلمسان، ولاية بزاف شابه، راح نديكوفريوها كاع كيف كيف، تبعونا. L'équipe رانا لهنايا في البالكون تاع لالا ستي. البالكون تاع لالا ستي هدايا جاي في الجبل اللي domine كاع la ville تاع تلمسان. بلاصة بزاف شابه، كاين وين يقعدوا les familles لهنايا، وين يلعبوا الدراري، vraiment خلوي بزاف. شوفوا la vue شحال شابه، بلاصة خلوي grave. وشنو لهنا كاينه عفسه اللي يجيو لبسوا مليح، parce que البرد لهنا كيما يقولوا التلمسانيين السميري يا بن عمي، وجهكم يتكسر. هنا رانا في واحد البلاصة يسموها الوريط، كاين هنا واحد الجبل عالي بزاف يدوميني كاع البلاصة هادية، وكاين هنا واحد الشلال هاوليك راه مورايا. وهنا كاين اذا راكم تشوفوا الفوقه هاوليك كاين واحد القنطرة، القنطرة هادية يحكيو لنا عليها خاوتي. وهذاك ال pont تاع بناه غوستاف ايفل. ايوا اللي خدم la tour Eiffel. هاك تشوفوا خدم هذاك le pont ال chemin de fer يفوت عليه ال train، ايوا يدور على كامل من ال centre-ville حتى لبلعباس، يفوت حتى الوهران وكل شيء، عاود يفوت وري لهم، عاود يفوت مع كامل. هاوليك هاو مورانا، هاو الجبل هذايا كامل هذاك مولانا. هاوليك الجبل هذا canyon شغل تاع امريكان، ماشي تنطقوش كاع راك تلمسان يا الوريط، واسمو الوريط. مشيت الوريط الوريط، مشيت انا نضر فيه، صابت كراكر من الحاجة ولا ما يهدر فيه، صابت ربعة من الشابات يعركوا الصواب. L'équipe راني دوكا في المغارة تاع عين الفزا، un endroit magique الله يبارك. انا جيت لهنا حاير، très très calme. انا انسان اللي نهضر بزاف ونعيط بزاف كيما على بالكم، ولكن نهضر calme، تهدنت تكالميت. وبزياده على هاد البلاصة هادية فيها تاريخ. في وقت الثورة كانت المجاهدين تاعنا كانوا يروحوا منا يقطعوا حتى المغرب حتى المروك، donc فيها تاريخ. البلاصة هادية نكونسييكم تجي ليها، وماشي غالية، 5000 ticket شغل ماشي حاجة. تجيو تحوسوا تشوفوا وتخرجوا تفيديو راسكم، تعمروا روحكم l'énergie positive. L'équipe كيما ولفت لكم كل ما نروح لبلاصه لازم ناكل الاكلة المفضلة تاعي هي الكارنطيطه. بصح هنا راني في تلمسان، نقولها بالاسم تاع تلمسانيه الكاران. الكاران ها مخاوتي جابوني ناكل الكاران، نضربوا الكاران. قال لك الكاران تاعهم هنا حامي بنينه، ساندويتش هايل فيه الهريسه، فيه الهريسه ومزمر. ماكش تعطيني خليت لي الاخر صاحبي. La première fois في حياتي راح ندوق الكرام بال thon. دوك ندوقوها الكرام بال thon جديدة، انا ما نعرفهاش. اللي يجي تلمسان يروح ياكل carême بال thon ولا carême بال fromage. La source وين؟ بوسعيد. بو هذه ما حبسوش. عم يقمروا بيه. شيخ بابا السعيد، بصح حنا نقولوا بوا السعيد، شايف كيف؟ زعما القدر شغل respect قدام. هنا راني في قصر مشور. القصر هذا جاي في centre-ville تاع تلمسان، وقصر تاع من وقت الاندلس هذايا. Bon هذا القصر هنايا شغل c'est une simulation parce que هو عرب عاودوا بناوه رينوفاوه، donc ماشي 100% هو، donc شغل تخيلوه قال لك هكذا. Mais bon بلاصة بزاف شابه. السلام عليكم خاوتي، رانا لهنايا في ال camp jeunes تاع لالا ستي مع خاوتي. هام ليك بالواحد، هام جايين، هام تهلاو. شو اشتروا لنا surprise؟ مرحبا بك مرحبا بك اخويا. قتلني بالقدر، قتلني رياض بالقدر، يا ما خلاه فيها والو، وليت نحشم بزاف من وليت نحشم. شوي يجمع الغاشي، هاكم تشوفوا شو كاع فرحانين. قول لي واحد منهم ماشي فرحان، كاع فرحانين. I am happy. السعادة السعادة، شوف فرحان فرحان يا جدك، شوا هم كاع فرحانين، ليه كاع فرحانين. شوا حق ربي غير هو اللي يجمع العائلة ويجمع الاحباب وكذا. L'équipe هنايا رانا في l'agence ماسيرفي تاع تلمسان، جاية في la grande rue تاع كيفان، juste تحت l'annexe تاع la mairie. تما اذا سحقيتو assurance voyage في les voyages تاعكم ولا جوزوا لهنايا، يتهلاو فيكم، يرحبوا بكم، ناس ملاح اللي يخدموا هنا vraiment الله يبارك. هكذا l'équipe رانا لهنا دوكا في قلعه المنصوره، رمز من رموز تلمسان. كما راكم تشوفوا مورايا كاين الصومعه تاع المنصوره هذه، وهذا المكان هذا فيه تاريخ كبير. بكري كانوا المارينيين، الدولة المارينيه حاصرت الدولة الزيانيه اللي راهي حاليا تلمسان في هذا المكان هذا، وبناو هذه القلعة هذه. رانا لهنايا في الدروبه تاع la rue de Paris، واحد الريحة شحال بنينه، ريحه الكعك. يا انا رايح نشريو الكعك، قال لك اللي يجي تلمسان وما يشريش الكعك اللي ما دار والو، ما تشروش الكعك، لازم تشريو ودو la famille كدا ياكلوا يستبنوا شوية. شغلك في القصبة بصح سبحان الله. انا لحقنا الحانوت تاع الكعك، هاولي. رانا شرينا دوك الكعك تاع تلمسان خاوتي، هاوليك sachet تقول راح نروحو حراقه. البنه والهمه، البنه خاوتي، بنه جبن تاع قهوة حليب يجيكم بزاف بنين. L'équipe، رانا دوكا لهنايا في le village بني بحدل، un village بعيد على la ville de تلمسان بواحد الساعه، طريق مليحة هايلة بين الجبال كدايا خلويه. البلاصة هذه فيها histoire puisque هنايا في وقت الثورة كانوا عايشين المجاهدين. علاش جاو لهنا؟ هربوا من la ville لهنا parce que هاد le village هذا جاي في الجبل، لاصق في الجبل وفيه des rochers بانيين فيهم. علاش كانوا ساكنين هنا؟ parce que كي كانوا يجوزوا الجيش الاحتلال الفرنسي، كانوا يجوزوا من طريق، كيشوفوا الجبل ما يبان والو، يبان جبل، وهي داخل الجبل كان بنيان في الحجر هذيك تاع الجبل هذا. Donc بلاصة فيها تاريخ لهنايا وبزاف شابه. C'est un village abandonné على كل حال، هرجروا منه كاع، هربوا دخلوا la ville. Donc اذا جيتوا تلمسان اضربوا دار لهنا، شغل فيه histoire شابه. L'équipe، رانا لحقنا la fin تاع l'aventure تاعنا في تلمسان. جوزنا 3 ايام هبال هبال، ما تقدروش تيماجينيو مع خاوتي، تهلاو فيا بالواحد كاع هم هنا كاع l'équipe، هم ليك هم ليك، شوفوهم l'équipe. كتر خيركم خاوتي، كتر خيركم بالواحد، واحد بواحد، اللي بيتنا، اللي وكلنا، اللي شربنا، اللي حوس بينا. جمال جمال. احترموا البلاصة هذه، ما تنساوش حاجه، ما تنساوش حاجه، abonnez، ديروا j'aime، partagez لوجه الله، لوجه الله، شمشموا l'équipe. Abonnez، abonnez يا جمال، abonnez، abonnez يا جمال. تعهول تعهول حتى بلاصة تاعكم ديروا الهول. خوتي، السلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. ايوا.